بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده اشتغل في اكزام 3H ماي 2016. هحاول ان شاء الله ان انا اجري شويه في الافكار بحيث ان الفيديو ما يطولش قوي. اركز فوكس على الافكار اللي هي ممكن مهمه او فيها فكره. يعني في الاول كده ممكن نبدا باول question 1 بيقول ان انا لو عندي في حد هيعمل ingredients لمافنز، فلو هيعمل 12 مافنز فيحتاج الانجريدينتس دول. فلو هو هيعمل 60 مافنز محتاج قد ايه؟ فبيولوجيك اكيد هعمل اي حاجه من هنا ملتبلاي 5. يعني مثلا انا عايز اعمل شوجر او هستخدم شوجر قد ايه؟ وهو انا لما يعمل 12 هيستخدم 150 جرام، فلما يعمل 60 فبيولوجيك اكيد هضرب ملتبلاي 5، فبالتالي هيبقى 150 ملتبلاي 5 يديني 750. طيب يقول ان جيمس عايز يعمل سم مافنز، فهو هيستخدم 625 مللتر من الميل. طيب هو انا لما كنت هعمل يعني بيولوجيك برضه ممكن استخدم الطريقه دي، بحبها جدا. لو انا ال 250 مللي من اللبن هيعملوا لي 6 مافنز، او سوري هو كان 12 مافنز. تمام، يبقى ال 650 625 هيعملوا لي قد ايه؟ وبالتالي طبعا هعمل كروس مالتيبليكيشن، هيديني 30. طيب question 2 طبعا هو substitution عادي. question 3 بيقول ان انا عندي 4 pins in a small box of pins وعندي 10 pins in a large box of pins. يعني بيقول ان انا عايز x small box of pins and y large box of pins. يعني مثلا say ان انا عندي small box. السمول بوكس ده كل بوكس فيه، او عندي عدد من البوكسات الصغيره كل بوكس فيهم فيه 4 بنز، وعندي عدد من البوكسات الكبيره كل بوكس فيه فيه 10 بنز. طيب لو انا حبيت ان انا اشتري 10 بوكسز من السمول هيبقى معايا كام بن؟ هيبقى معايا 40. فبالتالي لو انا عايز اجيب نفس الكلام طبعا لو لارج بوكس، فبالتالي لو انا عايز اجيب التوتال نمبر اوف بنز هيبقى 4x، لان هو قال لي ان الاكس دي هي السمول بلس 10y، لان الواي دي هي اللارج بوكسز. تمام. question 3 ده frequency عامة. هو بيقول لي مثلا ان عدد الناس، او ان في دراسة اتعملت على 40 شخص، فلقى ان عدد الناس اللي بتروح الجيم ما بيروحوش الجيم قصدي 4، عدد اللي بيروحوا الجيم مرة واحدة 3، وهكذا. وطبعا احنا بنتعامل مع المسائل دي ان احنا بنجيب التوتال نمبر اوف فيزيتس. ازاي؟ يعني نعمل كل حاجه ملتبلاي، يعني نعمل frequency multiply number of visits. يعني 4 multiply 0 plus 3 multiply 1 plus 12 multiply 2 plus 5 multiply 3 and so on. نجمع كل ده نعمل له sum، بعد كده نقسمه على 40، كده نقدر نجيب المين بسهوله. طب يقول لي انا عايز ال A intersect C. طبعا اشوف كل الاليمنتس او النمبرز اللي موجوده في A وفي C، فهنلاقي مثلا ان في 6 موجوده، هنلاقي ان 12 موجوده، فيبقى الايه intersect C هي 6 و 12. A union C طبعا هيبقى كل الاليمنتس هنا بلس كل الاليمنتس هنا تبقى في ست لوحدها. اكسبلين ليه ال A intersect B بتساوي 5، لان no common numbers او no common members of sets. طبعا السؤال question 5 ده بيبقى سؤال رسم بس. كل اللي هنعمله ان احنا هنسبستيتيوت باي 2 بوينتس زي ما اتفقنا. مثلا لو سبستيتيوت بالاكس مثلا بزيرو هنلاقي الواي بي نيجاتيف 5، فبالتالي لو اشتغلنا ان الاكس هنعوض عن الاكس بزيرو فالواي هتبقى بنيجاتيف 5، دي كده اول نقطة. طيب ايه تاني؟ لو مثلا سي عوضنا عن الاكس بواحد فيبقى 3 minus 2 minus 5 بنيجاتيف 2. طيب 3 minus 5 نيجاتيف 2 وعندي الاكس بواحد يبقى 1 ونيجاتيف 2. تمام.
1 ونيجاتيف 2. بس المفروض لو احنا وصلنا accurately straight line بيعدي ما بين ال 2 points دول، المفروض ان هو هيعدي على كل points لو عوض. ممكن هنا ما يبقاش دقيق قوي بس في الرسمه هتبقى واضحه. وكده لما جاوبنا يعتبر على السؤال ان احنا نعمل الرينج من اول نيجاتيف 2 لحد 3، يعني توصل الخط من هنا لحد 3. طيب شو ان العدد ده يعني او الليفت هاند سايد بيساوي الرايت هاند سايد. فالموضوع ان احنا ممكن هنلاقي ان احنا لو عملنا هنا كله ملتبلاي 3 فوق وتحت، وهنا مثلا ممكن ملتبلاي 2 فوق وتحت، هنلاقي ان احنا هنعمل 3 في 3 ب 9، وهنا تحت 30 عشان نعمل طبعا ايه نوحد الدينيمينيتور، وهكذا يعني. شو ذات برضو هنحاول ان احنا نبسطها، يعني مثلا ايه نعمل 2 ملتبلاي 8 بلس 5 over 8، يعني خلينا نعملها 2 multiply 8 plus 5 طبعا يبقى 21 over 8 plus divided 1 multiply 6 plus 1 ب 7 over 6. طيب ممكن ان احنا نخليها multiply ويبقى 6 over 7، الكلام ده بيساوي 2 multiply 4 plus 1 اللي هي المفروض الليفت هاند الرايت هاند سايد ب 9 over 4. طيب انا عايز احاول اوصل ده لده، فممكن ان انا هلاقي ان انا لو عملت ده divided ده هيتبقى 3، والاقي نفس الكلام مثلا ان 6 over 8 هتبقى 3 over 4، فلاقي ان 3 multiply 3 over 4 ب 9 over 4، وهلاقي ان الليفت هاند سايد بيساوي الرايت هاند سايد، فبكده الموضوع proved او shown يعني. فاكتورايز طبعا هناخد هنا الواي كومن فاكتور عشان نعمل expand الموضوع الأول والأخير وهكذا. solve 6k plus 5 تساوي 20، طبعا ننقل 5 الناحية التانية تبقى 15 6k، يبقى ال k أصغر من 15 على 6 اللي هي تقريبا 2.5. تمام. طيب هو بيقول لي إن لو ال n is an integer فعايز ال largest possible value of n، مش هي ان الكي لازم تبقى اصغر من 2.5، فبالتالي اكبر قيمه اكيد لو هي انتجر ما فيهاش ديسيمال يعني اكيد هتبقى 2. دي طبعا هنعمل لها برضه simplifying بطريقه سهله جدا، طبعا الاكس مع اكس و y مع y تبقى 28 طبعا على 4 ب 7 وهكذا. اللينس اوف اي بي ممكن نجيبه لا سوري مش هيبقى بايثاغورس كده بقى، ممكن نجيبه بالساين. لو احنا قلنا ان ساين 53 يساوي الأوبوزيت على الهايبوتنس ال AB على 13.4، فدايركت طبعا ممكن نحسبها على الكالكوليتر. طيب المسألة دي حلوة. بيقول لي إن أنا عندي 3 أشخاص معهم 6000. حلو. ال 6000 دي متقسمة عليهم الريشيو 2 to 3 to 7. طيب أول حاجة بنفكر فيها إن إحنا نشوف كل جزء بيمثل قد إيه، بمعنى إن 2 و3 و7 دول 10 أجزاء، فإحنا هنقسم 6000 على 10، أو سوري 12 جزء قصدي، فهنقسم 6000 على 12 هيدينا 500. تمام. طيب يبقى كل جزء بيمثل لي 500، فبالتالي أول شخص هياخد 2 يعني هياخد 1000، تاني شخص هياخد 3 يعني هياخد 1500 1500، تالت شخص هياخد 7، يعني إيه؟ يعني الريشيو بتاعته بالنسبة للباقي هي 7، وبالتالي 7 في 500 ب 3500. طيب ده كده مبدئيا. هو بيقول لي ان هو ما اكتفاش بكده، لا ده في الامران او اللي هو ثالث شخص اللي هو كان معاه 3500 gives
3/5 of his share of the money to بهفن او الفيرست يعني اول شخص اللي هو كان معاه 1000. طيب يبقى بالتالي اول شخص بقى معاه هو كان معاه 1000 وكمان تاني شخص اداله 3/5 من المبلغ اللي معاه. طيب الكلام ده هيطلع 3100. فبيقول لي انا عايز البرسنتج، يعني عايز ده كان بالنسبة لل 6000 كلهم قد ايه. طبعا ببساطة هيبقى كده في 100 يطلع 51 أو يعني to the nearest whole number هي 51.6 هيطلع 52%. طيب هنا الاريا طبعا هو عايز الاريا of shaded region، فهنجيب الاريا of rectangle اللي هي 13.8 multiply 7.6 minus الاريا of circle اللي هي باي r square باي 2.5 squared وهكذا. طيب الكوميوليتيف فريكونسي تيبل بيتميز ازاي؟ زي ما اتفقنا ان احنا بنجمع كل الترمز، يعني اول حاجه 4 بعد كده هنا من 40 60 يعني كل الاعداد من 40 60 يعني 7 بلس 4 اللي هي 11 بعد كده من 60 70 يعني 21 بلس 7 بلس 4 وهكذا. طبعا نملاهم ونعمل التيبل بتاعنا ونشوف طبعا هو لو عايز اي داتا، يعني مثلا عايز more than طبعا بعد ما نعمل كيرف وكده، يعني مثلا خلينا مثلا ناخد اول حاجه هتلاقي ان انت مثلا عند 40 هتطلع بوينت كام في الكوميوليتيف فريكونسي وهكذا. بعد ما نعمل الكيرف ونخلصه نشوف بقى الاسئله اللي عليه. بعد ما نخلص الكيرف ونجيب بقى الداتا، هو عايز مثلا الويت اكتر من 85 كيلو جرام، فنيجي هنا مثلا عند 85 ونشوف بقى كل اللي بعديه. مثلا الويت اعلى حاجه كانت كام؟ كانت 110. يبقى برضو هنعمل مثلا كيرف، ممكن نعمل كيرف بشكل يعني مش accurate قوي بس for illustration مثلا ممكن يبقى كيرف زي كده. فلما نيجي نطلع عند ال 85 هيقطع الكيرف بوينت. لما نطلع مثلا عند ال 110 هيطلع بوينت برضه. فنشوف طبعا الرينج ما بين ال 110 وال 85 لان طبعا الدراسه كانت معموله او الريكويرمنت على الويت اللي اكتر من 85 كيلو جرام. فالاكتر من 85 هيبقى من 85 لحد 110 لان الدراسه كانت معموله لحد 110. طبعا الرسمه مش اكيوريت بس ايه عشان نفهم الموضوع. طيب طيب لايت طبعا رينج اتفقنا ان احنا هنجيب اللور والابر. اللور اللي هو لو توتال هنا كوميوليتيف 80 يبقى اللور 20، يبقى هنشوف الكيرف ده هيقطع عن 20 عند فين. والابر يبقى مثلا 60 وهكذا، يعني هنشتغل ما بين 60 وما بين 80 وما بين 20 نجيب الفرق ما بينهم يبقى ده هو الانتر. طبعا عشان نسولف simultaneously ممكن نخلي ده multiply مثلا 3 وده multiply 4 بس نيجاتيف 4 عشان ايه نعمل elimination للإكس. طيب أنا عايز straight line passes through البوينتس دي. طبعا عشان أجيب السلوب اتفقنا إن هو difference in y، لو دي y ودي x طبعا difference in y على difference of x، فيبقى 9 minus 3 over 6 minus negative 2 يعني plus 2. وكده هنجيب السلوب اللي هو الام زي ما احنا اتفقنا يطلع ب 3 over 4. طيب هو عايز point او equation of a line that is parallel to L، يعني السلوب بتاعها هو الام اللي هو 3 over 4. طيب احنا عارفين نجيب الايكويشن ازاي؟ y minus y1 والواي 1 هنا بنيجاتيف 1 يبقى y plus 1 على x minus x1 اللي هي 5
بتساوي الام اللي هي السلوب. طبعا لو بحاول ابسط الموضوع بقى شويه، لان هو مديني كونديشن ان هو عايزها في الصوره دي، ما ينفعش تسيبها كده. ايكوال طبعا 3x minus 15. طيب يبقى 3x minus 4y عن الكلام ده كله الناحيه التانيه، وعايزها بتساوي رقم، فيبقى 3x minus 4y أودي دي بالنيجاتيف كانت تيجي هنا بالبوزيتيف، يبقى ب 19 بس. طيب عندي particle is moving along a straight line fixed point O lies in this line. طيب مفيش أي مشكلة، طبعا هو biological أكيد هي lies على this line. ليه؟ لأن احنا لو عوضنا عن التي بزيرو هيطلع الاس بزيرو. طيب هو عايز الفيلوسيتي، احنا عندنا رول بتقول ان الاس هو البوزيشن، يعني انا الديستانس اللي اتحركتها قد ايه. فانا الديستانس دي اتحركتها في قد ايه، يعني عندي مثلا 100 كيلو قعدت حركتهم في قد ايه، هي دي سرعتي. فيبقى دي اس اوفر دي تي هيساوي الفيلوسيتي، هيساوي الاكسبريشن اللي هو طلبه. طيب هعمل ديريفاتيف ازاي؟ نزل باور ونقص من باور واحد عادي نفس الطريقه، يعني 2 في 3 ب 6 تي سكويرد ماينس 12 باي 2 ب 24 تي بلس 7، وده المطلوب. عايز acceleration او عايز time at which الاكسلريشن equal 0. طيب الاكسلريشن دي هي برضو الديريفاتيف بتاع velocity، يعني سرعتي بتزيد قد ايه او بتقل قد ايه. طيب هعمل ديريفاتيف بقى للشكل ده 6 by 2 ب 12 t minus 24، طبعا derivative الكونستانت بزيرو. هو عايز بقى at which الاكسلريشن بتساوي 0، يعني الكلام ده لما تساوي 0. فعايز التي دي بقى، فهيبقى طبعا ال 24 او نيجاتيف 24 الناحيه الثانيه، يبقى 12 تي او 12 تي بتساوي 24، ويبقى التي هتساوي 2. 2 ايه بقى؟ 2 سكند. تمام بس. طيب حوار السيميلاريتي برضو يعني خدناه يمكن المره اللي فاتت. طيب احنا متفقين ان الفوليوم بتاع A اوفر فوليوم بتاع B بتساوي الهايت او اللينث بتاع A اوفر الهايت بتاع B، بس طبعا باور 3. تمام. طيب والهايت او سوري نخليها نبدا الاريا بتاعت A على الاريا بتاعت B مش بتساوي برضو الهايت بتاع A اوفر الهايت بتاع B بس سكويرد. طيب انا معايا الاريا بتاعت B ب 750 والاريا بتاعت A ب 120، يبقى 700 over 120 يطلع 24 25 over 4. الكلام ده بيساوي ال HA على ال HB بس كلهم سكوير. وبالتالي لو خدت الروت لكل حاجة هيبقى 5 over 2 بتساوي HA over HB. طيب أنا عايز الفوليوم بتاع إيه؟ يبقى الفوليوم بتاع إيه؟ طبعا دي كانت ديفايدد تيجي هنا ملتبلاي، يديني الفوليوم بتاع B اللي هو 1600 في الريشيو ما بين A على B. A على B كانت 5 over 2، طبعا باور 3 ما ننساهاش، يبقى 1600 multiply 5 over 2 cubed هيطلع ب 25000. هو ممكن يكون في بس لا في الموضوع مش لوجيك قوي، ممكن يكون غلطة بس في الحسابات، بس أهم حاجة الإيه الفكرة واضحة. طبعا هيطلع لازم يطلع رقم أصغر من اللي أنا طلعته. تمام كده مفيش أي مشكلة. ننقل بقى. هي بس الريشيو هنا اتعكست، انما كستبس تمام يعني.
تطلع 102.4 عامة. طيب هنا بيقول لي إن أنا عندي كيوبويد ده عايز الأنجل، نرسمها برضه عشان تبقى واضحة معانا، ما بين A H. عايز الأنجل دي، الأنجل اللي بيعملها AH مع الإيه؟ مع البلين اللي تحت ده اللي هو البلين EFGH. تمام؟ طيب ببساطة إحنا لو عملنا تراينجل كده، طيب ممكن ناخد التراينجل ده بره عشان يبقى واضح معانا. طيب التراينجل ده هو AFH، وانا طبعا عايز الانجل ما بين AH وما بين السايد ده، عايز الثيتا دي او فمعايا ال AH ال AF ب 8، وممكن اجيب ده، اجيبه ازاي؟ ده 5 وده 17، ممكن استخدم بايثاغورس روت 5 سكوير بلس 17 سكوير، يطلع ده روت 314. روت 314. طيب انا مش محتاج اكمل اكتر من كده، وانا ممكن اجيب تان ثيتا هو الاوبوزيت AF على الادجيسنت روت 314. يبقى لو جبت tan inverse 8 over root 314 يطلع ب 24.29 يعني 24.3. طيب هو هنا شغل الجبرا شوية، الموضوع هنا كل اللي هعمله ان انا عارف الاريا في ترابيزيا، او حتى لو مش عارفها هروح على الداتا شيت. كل اللي هعمله ان انا هتبقى الاريا بتساوي ده البيز بلس البيز، يعني x بلس 6 بلس البيز اللي تحت 3x minus 4 over 2، الكلام ده كله ملتبلاي الهايت اللي هو x minus 1. دي الاريا، والاريا هو مديها لك دايركت تساوي 119. طيب هحاول اسمبليفاي الموضوع ده شويه، يعني x بلس 3x 4x 6 minus 4 ب 2 over 2 ب x minus 1. طيب سمبليفاي اكتر عشان نحاول نوصل للشكل ده. طبعا 4 over 2 ب 2 x plus 1 multiply x minus 1 يساوي 119. حاول بقى expand ده 2x في x 2x squared. طيب المينز والاكستريمز بقى، المينز ادي x extremes negative 2x فيبقى 1 minus 2 ب negative 1 يبقى negative x. 1 multiply negative 1 ب negative 1، وهنودي ال 119 الناحية التانية تبقى negative 1 minus 119 تبقى negative 120. الكلام ده بيساوي 0. فالريكويرمنت اللي بعده هيبقى طالب ان انا اجيب الاكس. طبعا ما ينفعش اجيبها دايركت كده، هجيبها بالفورميولا اللي هي نيجاتيف بي بلس اور ماينس روت بي سكوير ماينس 4 اي سي اوفر 2 اي. طيب طبعا الاي هنا هتبقى ب 2 والبي بنيجاتيف 1 والسي بنيجاتيف 120. فانا المره اللي فاتت ان احنا نعمل تي اوبجكت ازاي، يعني نجيب تي في طرف لوحده. هنحاول نبسط الامور على نفسنا. ام في تي ماينس 3 بتساوي تي بلس 1. نحاول بقى ايه ان احنا نشتغل شويه فيها، او نفكر ان احنا ازاي نجيبها كومن فاكتور بلس 1. طبعا ان تي الناحيه الثانيه يبقى ام تي ناقص تي، نجيب دي الناحيه الثانيه ونجيب دي الناحيه الثانيه بتساوي 3 ام بلس 1. طبعا كل تي كومن فاكتور تبقى ام ماينس 1 بتساوي 3 ام بلس 1، يبقى تي بتساوي 3 ام بلس 1 over m minus 1. سايكل كواد ليه بروبرتي مهمة جدا. لو أي كواد شكل رباعي كده في سيركل، في بروبرتي إن أي two opposite angles مجموعهم ب 180، يعني 775 بلس الانجل دي ب 180. فبالتالي الانجل دي بقى اللي هي دي سي بي هتساوي 180
minus 75 الكلام ده هيساوي 15. طيب يبقى دي 15. لو انا جبت دي 15 ودي 27 اقدر ان انا اجيب الانجل دي ازاي؟ 180 بقى ماينس الكلام ده هتطلع معانا ب 48. يبقى الانجل سي دي بي هي 48. هو الطالب او دي سي، يعني انا عايز اجيب كمان الانجل دي واجمعها على ال 48 هبقى حليت السؤال. طيب برضو في بروبرتي مهمه، لو انسكرايب تراينجل زي ده وفي الاوريج او السنتر سيركل بتبقى الزاويه دي هي نص دي، يعني معنى كده ان دي ضعف دي، يعني دي ب 150 وبما ان ده السنتر فده ريديوس وده ريديوس فدول قد بعض يبقى isosceles triangle عادي من 180 ناقص 150 يديني 30 نقسمه على 2 يبقى ده 15 وده 15. 15 زائد ال 48 يدينا طبعا 63. يبقى الانجل دي كلها 63. طيب عندي السؤال ده حلو وفكرته نفكر فيه كده مع بعضنا بالراحة. طيب السؤال ده بيقول لي ان انا عندي meter cube has sides of length 4.5 to correct 0.5. اتفقنا ان يعني هو مديني رينج، الرينج ده هو نص. حلو، يعني 5 to 4.75 يبقى ده اللور باوند لا الابر لا باوند، فرق ما بينهم طبعا نص. وعندي سفير، طبعا ده طبعا ممكن دايركت نخليه نحوله للمليمتر، ده بالمليمتر عشان احنا لقينا ان احنا نشتغل بالمليمتر عشان هو مديني الريديوس بتاع السفير بالمليمتر، فعشان نحول سنتيمتر لمليمتر بنضرب ملتبلاي باي 10. فبيقول لي ان انا عايز اعمل سمول سفيرز، يعني الكيوب ده هسيحه ولما اسيحه هعمل منه سفيرز بقى، اشكل على شكل كور صغيره. الراديوس بتاعهم 3 مللي to the nearest مللي، يعني اللور باوند بتاعه 2.5 الابر باوند 3.5. طيب هو بيقول لي ان انا عايز greatest number of spheres. اول حاجه greatest number of spheres ده بيوحي لي ان انا محتاج اكبر كميه ماتيريال ممكنه. طب اكبر كميه ماتيريال ممكنه هتبقى فين؟ هتبقى عند ال 47.5. لوجيك ولا لا؟ تمام، هيبقى اكيد لوجيك. انا محتاج اكبر كميه على قد ما اقدر، اكيد هتبقى عند الابر باوند. طيب النمبر اوف سفيرز بقى هيبقى احسن لي ان انا استخدم 3.5 كراديوس ولا استخدم 2.5؟ اكيد 2.5. ليه؟ لان انا كل ما صغرت الراديوس كل ما ده هيديني عدد سفيرز اكتر. انت معاك اي حاجه مثلا حاجه زي عجينه مثلا، حد بيعمل عجينه، فانت عشان تعمل كور من العجينه دي انت محتاج ان انت تصغرها. لو انت عايز تعمل اكبر عدد من الكور على قد ما تقدر محتاج تصغر العجينه دي او الكوره دي على قد ما انت تقدر، فبالتالي تختار اللوست او اللور باوند مقابل ان انت محتاج ماتيريال اعلى، فبالتالي هتختار الابر باوند بالنسبه للكيوب. طيب بالنسبه للكيوب الفوليوم بتاعه A كيوب هيساوي او لا سوري هنقسمه على النمبر او الفوليوم بتاع السفيرز اللي هي 2.5 باور 3. طبعا هيطلع لي رقم عايزه to the nearest او عايزه whole number يعني. يا رب تكون الفكره واضحه. احنا يعني خلاص قربنا نخلص. بيقول لي ان انا عندي counters in a bag. الكاونترز دي 1 1 2 2 2 3 3 3. تمام، انا هختار 3 random counters بحيث ان السم بتاعهم يبقى ب 6.
طيب باللوجيك، لو انا طلع لي 2 و2 و2 بس دي اللي تنفع، او 3 و2 و1، صح كده؟ يبقى انا لو اخترت 3 2 2 2 السم بتاعهم 6، او 3 و 2 1. طب ال 3 و 2 1 دي بتتعمل بكام طريقه؟ لا بكتير، ممكن 3 و1 و2، ممكن 1 و2 و3، ممكن 1 و3 و2، بعد كده بقى ممكن 2 1 و3، بعد كده او 2 و3 1، 6 different way. يبقى انا لو جبت البروبابيلتي بتاعت 1 way منهم هملتبلاي باي 6، كده جبت البروبابيلتي دي. وكذلك هنا لو جبت البروبابيلتي بتاعت 1 فيهم، هي اصلا 1 واي، يعني 2 2 2 هي 2، يعني لو رتبت دي مكان دي ما تفرقش معانا، هنا تفرق. طيب البروبابيلتي ان هي 2 و 2 و 2، هو دي 9 كاونترز، فيبقى اول 2 او اول كاونتر هو المفروض 3 اوفر 9 ملتبلاي اول واحده كانت probability بتاعت 3 اوفر 9. تاني مره انا سحبت كاونتر فاكيد هيبقى 8، وتالت مره هيبقى 7. بس الفكره بقى ايه؟ اول مره كانت 3، تاني مره هتبقى 2، تالت مره هتبقى 1. انت سحبت اول مره خلاص دي، شوف البروبابيلتي بتاعت ال 2 هتبقى 2 اوفر 8. سحبت تاني مره دي، البروبابيلتي بتاعت ال 2 بقى اللي فاضله هتبقى 1 اوفر 7. بس كده احسبها، يبقى عندي طريقه دي او دي او دي، هجيب البروبابيلتي بتاعت واحده فيهم. يعني مثلا سي هجيب البروبابيلتي بتاعت 3 اللي انا كاتبها 3 و 2 1 واضربها في ايه؟ ملتبلاي باي 6. طيب البروبابيلتي ان هي اول كاونتر معايا ب 6 او ب 3 سوري، هيبقى كام؟ هيبقى عندي 4 اوفر 9. طيب البروبابيلتي ان الثانيه تاني كاونتر اصحابه ب 2، انا ما سحبتش ولا واحده 2، فالبروبابيلتي هيبقى 3. طبعا مش على 9 بقى، على ايه؟ على 8، لان في كوره نقصت او كاونتر ناقص يعني. probability ان هي تبقى 1 هتبقى 2، لان انا ما سحبتش ولا واحده 1. خلينا برضو ايه نعملها عشان تبقى ايه 6 معايا. سحبت 3 اتبقى عدد 8. طيب probability ان انا ساحب 1 بقى، خلاص سحبت 1، فكانت probability بتاعتهم ان هي 2 over 7. طيب يبقى هحسب ده بلس ده، بس ده multiply by 6، لان احنا اتفقنا في الاول ان في 6 different ways اقدر ارتبهم بيها، والترتيب هنا طبعا هيفرق معايا. اخر سؤال، ان انا مديني بنتاجون وعايز يجيب الاريا. طبعا مش هعرف اجيب كده الاريا، ده مش ريجولار بنتاجون. لو ريجولار بنتاجون في قانون يجيبه على طول. لو بصيت ان انا ممكن اقسمها لاشكال، انا اقدر احسب الاريا بتاعتها. بما ان السايد ده والسايد ده بيساوي بعض، فاكيد السايد ده برضو هيساوي السايد ده، لان هي نفس الانجل لو حسبناه بالكوزاين رول. الكوزاين رول لو سميت ان ده وليكن بي مثلا، فاقدر اجيب ان بي سكويرد هتساوي ده سكوير بلس ده سكوير اكس سكوير بلس 12 سكوير ماينس 2 في 8 في 12 كوزاين الانجل الاوبوزيت لايه. نحسبها، نحسب بقى البي دايركت كده على طول، هيطلع ب 16.05. جبت ده 16.05. بما ان السايد ده بيساوي السايد ده، فاكيد لما البايسكتور ينزل هيعمل بايسكت البيز into two equal sides، فيبقى ده 6.5 وده 6.5. تمام كده اقدر معايا ده 90 ومعايا ده 16.05 وده 6.5، اقدر احله بالبايثاغورس. يطلع ان الهايت اللي هو مثلا وليكن هنسميه A B
بالبايثاغورس هيطلع روت، انا بفصل بس معلش، 5 سكوير اللي هو الهايت اي بي بلس 6.5 سكوير. خلينا نشوف الكلام ده هيساوي كام. هيساوي 17.3. لا سوري، انا عملت بلس، هو الرقم لازم يبقى اصغر، هيطلع 14 هنا ماينس، هيطلع 14.67. تمام كده، احنا جبنا معانا تراينجل، اول تراينجل ده، ومعانا تاني تراينجل، وتالت تراينجل. اول تراينجل معانا الهايت ومعانا البيس، يبقى هاف في البيس اللي هي 13 في الهايت اللي هو 14.67. ومعايا كل تراينجل فيهم لو جبت اريا الواحد بس هلاقي ان الاريا التانية زيه، يبقى بلس 2 في اريا بتاعت واحد فيهم بس. هاف، احنا اتفقنا لو في تو سايدز ومعانا الانجل ما بينهم نقدر نجيب الاريا دايركت. هاف التو سايدز في ساين الانجل انكلودد ما بينهم، يبقى هاف في 8 في 12 في ساين 105. اتمنى يا رب اكون عرفت اكفر الافكار والمسائل في الاكزام ده، ولو في طبعا اي مشكله ابعت لي على طول ان شاء الله. بس شكرا.